والله ما تقول عليها جزائر، كلشي قهوي كما قالوا، ما اصلا شهدوا براسهم بلي بلادنا قهويه. فلكم الله، شوف فيديو تاني، شوف هذا شنو قال المغرب. احنا ما كاينينش، احنا ما موجودين. حنا نهضروا على حاجة واحدة اخرى كاع. حنا يعرفونا شنو حنا كنا في البلاد. انا كي جيت للمروك، انا اول واحد غادي يهبط في المغرب بالسيمانه قبل ما تدي les matchs، لان طلعت للرباط، طلعت لكازا، لقيت روحي 2025 كنت في المروك. كي رجعت للجزائر لقيت روحي في 1952 في الفيلم ديال الرسالة ديال النبي صلى الله عليه وسلم. احنا اللون قهوي، الكار قهوي، بنادم قهوي. احنا ما عندنا والو، احنا عندنا 1 2 3 viva l'Algérie. هذا ما نعرفه نقول، هذا ما كان. احنا ما كان والو، ما عندنا والو، ما عندنا والو. الحليب ما كانش، هذا الرب ال pneu طردق لي هذه. عندي كليو quatre، شهرين وانا نقارع فيه، ما كانش، ما كانش. يا ودي كنت باغي نجيبو معايا في الطيارة من المغرب، ما خلاونيش، والله ما خلاوني. ما كان والو، احنا ما عندنا والو. احنا عندنا 1 2 3 viva l'Algérie. عندنا احنا لو كان نعرفوا النشيد الوطني تاعنا، من النشيد الوطني تاعنا كون نعرفوا منين جاي، ما نتكلموش. هذاك نهار كانوا يعدموا الشهداء كان يدير لهم ديك الموسيقى هذيك، كي يبغيو يعدموا الشهيد. هذاك هو النشيد الوطني تاعنا، قسما بالله العلي العظيم. كي يبغيو يعدموا الشهيد هذاك هو الطنبور اللي كانوا يضربوا فيه، كتسمع هذاك كي يعدموا الشهيد، هذيك هي المزيكا اللي يديروا لنا. ها ويجي يطلع واحد هنايا ويجيب لي حكايته ويقول لك ها وحنا قوة ضاربه. حنا ما كان والو، حنا اللي هاد الجزائر والله العظيم الا لخص كلشي، لخص كلشي بال détail والتفصيل، ما عندي ما نزيد نقول. شوف فيديو اخر، هادو الناس اللي دخلت عليهم الماء في الفيضانات. زيد زيد بطرق قديمة، قال لك زيد زيد هذا عمي. تزحلق خاصنا دوك تزحلق الفني على البغلي مرتبه اولى. شوفوا كحلة هنايا، ولد ناديه مسكين راه في 4 ايام في الغرسه. عليك. خرج فريجيدان وراه يرجع. عليك الرجال تقول تقول فريجيدان، هذا ولد عمي، ها فريجيدان ها. الله يحسن لهم، صراحة ما نتشفاوش فيهم، ولكن الرئيس الحكومة ديالهم خصها تعمل معاهم شي حل، خصها تبني لهاد الناس وتصلاح وتعمل وتعمل وتعمل. مقابلين هما السلاح من عند روسيا، المغرب فين وصل؟ الغاز والبترول صح. شوفوا فيديو اخر. يا جماعة احنا رانا مقبونين، رانا كي الكيكوطة المضغوطة الصفارة ومضغوطة على جدنا، ما عندناش منين نتنفسوا يا مخلوق، رانا دايرين كالجبانة. يجي الوالي خطرة في العام ولا عامين دا يقرا الفاتحة وما يقراهاش، بخلنا بها يا مخلوق. راه عندنا مواهب، راه عندنا حقوق، راه الرسول صلى الله عليه وسلم وصى قال لكم كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته. احنا وين راح الراعي؟ يا ترى حاجة اللي تقومها تقومك. يا ترى احنا رانا نطالبوا بالعدل، احنا ما قلنا له جيب لنا حاجة خاطياتك. احنا كي يجي قطر ميم واحد بارك يدير القرعة ويدير العدالة، والله ما نزعوا، والله ما نزعوا. ولكن كي تعود تتقننت، كي تعود تتشمات، راه مش هذه الخدمة، هذا راه خدمة راديه، يسموها الخدمة الراديه. وكاينه ناس راه ما عندهاش شخصية. يا الرسول صلى الله عليه وسلم قال يجب ان لا يكون الانسان امعه، لازم كل واحد شخصيته. اعطيني الدليل، اعطيني برهان، اتوا برهانكم ان كنتم صادقين. الله يحسن لهم. شوفوا هاد الفيديو هذا. ما يعرفوش، ما يعرفوش. عندك اخويا، عندك البيس كي داير، عندك البيس كي داير اخويا، اخويا عندك البيس كي داير عندك. او دابا باقي لا جات. هذا ما داش لا تريد هذا البيس هذا. شوف بيش كي داير يخدم في لالي، شوف راك منيتك صاحبي. ها والله sérieux، عندك 2025، ها 2025 مازال les bus كيما هادو، انا مش نقطع لهم في رزقهم ولا. قوة ضاربة. شوفوا هذا. هاي شد روحك مليح. ما هي لغة تخاطب النحل؟ نحلة. باش يتخاطب بالنحل. النحل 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 يتخاطب، النحل يتخاطب بصورة النحلة. القرآن ولا شنو؟ ما فهمتكش السؤال تاعك. النحل كيفاش يتخاطب كيما حنايا كاش نتخاطبوا؟ فاش يتخاطبوا، فاش يتكلموا. تبول عاود اغلقها، عاود اغلقها خويا، ما تغامرش بك. شنو؟ يديهم هكذا. علاش عندهم يدين؟ الله يبارك استي. صح، استنى دقيقة. النحل بجناحتين، بجناح. صح، واش يديروا؟ كيفاش يتخاطبوا؟ باش خاطبوا هكذا. دير. المولى عز وجل خلق الذكر والانثى. المولى عز وجل باهي تكون باش يخلق الذكر والانثى لازم يكونوا مش لازم كامل. يكونوا عدل باش هو ايوا.